السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. بهذا المقطع ان شاء الله راح نجرب لعبة وارزون موبايل على اقوى جهاز حاليا موجود بالسوق، اللي هو ايفون 15 برو ماكس، مو ايباد، اقصد ايفون 15 برو ماكس. مثل ما تشوفون شباب قدامكم حاليا الجودة مال الرسوميات حطيتها على شيء مكتوب القمة، مكتوب القمة، ما في معنى قمة بس هي القمة يعني عالية، ومعدل الاطار مكتوب لا نهائي، تمام؟ وخليتها على كل شيء، كل شيء يعني اصعب شيء، يعني الجهاز راح يشقه شقتين. خلينا ندخل game حاليا قدامكم، وحتى الناس ما يعني يقولون لعبه ما تعلق، راح اشوفكم التعليق واشوفكم الاشياء اللي راح تصير وياي بدون ما اقطع اي شيء. يعني انا فوق ما اعرف اسوي مونتاج، ما اعرف اسوي مونتاج، وراح اشوفكم انه لعبه وارزون موبايل على اقوى جهاز بالعالم ايش راح يصير بيها، تمام؟ هسه هاي يعني مكتوبة قدامكم حاليا، قاعد تدخل اللعبة، دخلت اللعبة، راح اشوفكم انه بداية اللعبة وبالطياره شلون يصير، بالمواجهه ايش راح يصير، حتى الناس اللي جهازهم ضعيفة ما ينضربون بوري. عشان الصوت المزعج. Oh my god, on the kill feed is there. الصوت Victim. مايك، خلينا نسد المايك. عباك مو بشر، عباك دي يشرب عرق. يلا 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 يلا، مو جفلت، عباك صوت تنين اجنبي فوقها. خلينا نسد المايك. وين المايك؟ وين المايك؟ المايك وين؟ حتى نسيت شلون اسد المايك. حاليا شوف قدامكم الشباب، حاليا راح ننزل من الطيارة، بس خلينا ننزل المواجهة. شوف قدامكم حاليا الجودة شلون صايرة شباب من الطيارة، الطيارة خايسة. خلينا ننزل، شوف قدامكم هاي هيك النزول، تشوفون؟ راح انزل ما افتح الباراشوت، انزل كل سرعتي حتى الناس يشوفون شلون اموت، ايش راح يصير. هاي شوف قدامكم السلاسة، حاليا اكو سلاسة قوية، تشوفون؟ هسه متت. ثواني خليني اموت مرة حتى الناس يفتهمون ايش دا ثواني. متت، راح ارجع مرة انزل. تشوفون؟ عشان جاب هنا أنا. دقيقة بس لا نزلنا من هاي، نزل من الطيارة. لا بربكم والله انضربت بوري شباب، ضربة كلش قوية. احنا مو بعدنا بالسفينة؟ بالسفينة شنو اقصد؟ بالطيارة؟ ليش متت؟ شنو هاي؟ شوف قدامكم حاليا شباب هاي مواجهة قريبة، قربنا نبوت، راح اتخزق قدام المشاهدين. هاي كذا شباب، شوفوا ماكو اي تعليق حاليا، هاي مواجهة قريبة ماكو اي تعليق، بس خلينا ننزل المنطقة. شوف قدامكم شباب حاليا خلينا ننزل بنص المناطق. باع صار تعليق، تشوفون تعليق شباب؟ هاي حاليا اكو تعديل، تعليق، بس ما اعرف تعليق من ال ping. ثواني ما اعرف بين اشوف ال ping انا اصلا. ثواني شلون اشوف ال ping؟ ال ping شلون اشوف ال ping؟ ثواني اكو تعليق، شفتوا قدامكم شباب؟ بس ال ping وين؟ ال ping وين؟ ال ping وين؟ بالاعدادات ماكو الصراحة، ال ping ما ادري وين، بس 1,000,000% هذا التعليق اللي شفتوه حاليا من ال ping مو من اللعبة. يعني مرات يصير شوية بالعراق احنا انترنتنا كلش قوي، يعني انا مرات العب ping صفر. هاي انا قتلت نفسي حتى تشوفون شلون اموت، انا قتلت نفسي خاف عضلكم يعني. تشوفون؟ والصراحة شباب صار تعليق، تشوفون؟ صار اكو تعليق. طبعا هذا المقطع حتى الناس يفتهمون ايش دا يصير. القائمة الرئيسية تشوفون هاي اكو تعليق حاليا هنا. ها انترنت ضعيف، انترنت ضعيف، بس حطوه ببالكم الشباب حاليا الانترنت قوي. ليش اكو انترنت ضعيف؟ هاي يمكن من اللعبة نفسها، من اللعبة نفسها. اي الشباب اللعبة نفسها الانترنت مالتها ال ping، يعني الصراحة يعني هاي مو اول مرة تصير بيها، اكثر من مرة الانترنت خايس دا يصير. بس ال ping وين يصير؟ اريد اشوف ال ping الصراحة ما اندله وين، ال ping ما قاعد اندله وين. يعني انا حبيت اشوفكم بدون ما امدح اللعبة زايد ولا كل شيء، اشوفها قدامكم حتى الناس يفتهمون. خلينا نفوت في هاي، خلينا نشوف شنو مكتوب. نمط اختياري، ها مكتوب ما اعرف الصراحة ذني انماط هواي. خلينا نفوت على هذا. انا ايش دا اسوي شباب حتى تفتهمون اكثر، انه اني قدامكم ما اقطع بالفيديو ولا امدح اللعبة، لان بعد ما مسوي شراكة باللعبة، بعد ما مسوي شراكة. من اسوي شراكة اقوم اكذب عليكم، بس مو هسه يعني. اذا صار الشراكة ما شراكة واللعبة اشتهرت اقوم اكذب عليكم واقول لكم اللعبة ما بيها اي شيء وهالسوالف، لكن حاليا ماكو شراكة، احكي براحتي. تشوفون يعني؟ Not if you can hear me. شنو صوت الخراب بيس؟ شلون سد المايك؟ ثواني، خلينا نشوفها من المايك. Is it working? إيه، قاعد تسمعني؟ لا، ماكو، زين، ماكو مايك مالتي ما مشتغل، الحمد لله. يعني بس شلون اسد المايك؟ خرب ابليسكم، هاي شنو لعبة جايفة؟ ستبدأ المباراة. طبعا شباب، انا ما اريد المقطع يصير طويل، اريد كل شيء اخليه قدامكم يعني، بس يعني هاي اخر شغلة. هاي شنو، علقت اللعبة؟ لا، علقت. ما اللعبة خايسة. لو تعطوني شراكة لو اظل هيك من للصبح، اظل كل ساعة خايسة خايسة. مو خاف عبالكم هسه مقاطع طويلة الناس ما يشوفون هواي، حكم انزل مقاطع قصيرة سقط باللعبة. لو تنطوني بالشهر 1000 دولار، ما اعرف هيك، لو تنزلوا لي شدات باللعبة يا شراكة. تعرف هذا الوات، يعني احنا يوتيوبرية. هاي ليش ما يصير؟ انقر للتهجيز. بس يلا، عادي عادي، بداية اللعبة يعني، انا ظلمت اللعبة. خلينا نبوش بدنا انا نبوش على ال team الخايس. الشغلة الصادمة مو هنا، الشغلة الصادمة انه التليفون كام شي عوج، تشوفون هيك، هي انا كام شي هيك، لازم هيك. خربنا حيوقع التليفون، خربنا سويت. خلينا نرجع نبوش. انا ليش اشرح لكم يعني؟ ليش يعني؟ هاك واحد هنا، ما شاء الله السماعة مالتي، السماعة مخاطية، مو محيطية، مخاطية. غش هكر، فعل aim assist. تخطي تخطي هكر. ليش قمز؟ احنا اتفقنا ماكو قمز، ليش قمز؟ شنو السخافة؟ ما يصير هيك يقمز. لعب مع الزلم لا بتقمز ولا كل شي. قمزت ليش؟ شو الناس؟ هسه اطلع من ال game ترى. شنو هالخيرة ال aim؟ ثواني ثواني، اكو اعدادات لازم اغيرها. انا قبل اصير محترف. ازرار التحكم، اللعب، انزل انزل، وين هاي؟ وين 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 هاي الاعدادات؟ لازم نطفيها. تبديل. ثواني اصير محترف قوة. عمري كل لحظة ال bot اجي اسوي اشياء مال المحترفين. تخطي تخطي، شوف قدامكم الشباب، هذا قصدي. افتح ال scope ينفتح هيك بدون ما اظل دايس عليه. عوف الاحتراف، زرب على الاحتراف. انا جاي العب. مستحيل، شنو هال aim القوي؟ لا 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 لا، لا تتحرك، لا like شباب، like على الاحتراف. هاي شنو طيارة؟ ثاني، خلينا نروح من هنا. مستحيل، هاي شنو، اكو واحد هنا، خليني اقدر من ورا حتى اجيب كلات. من هنا مرحبا. لو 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 لو، غش غشاش، ليش يبوش علي بدون ما يقول لي؟ غير يقول لي. انا نازل من هنا حتى بكت ما يكمشني. حلو، هسه من اجيب المي؟ المي شنو اقصد؟ دم. والله والله محترف، هاي انتهيت اني. باكر حق ما افتح بثوث. كلهم محترفين يعني، بعد ما اتحمل بعد. هاي شنو ذبيت قندره شنو؟ انا شو ذبيت هاي؟ بس يلا عادي، شو نسوي؟ ما ادري ايش ذبينا. هاي شنو، اكو واحد هنا؟ هذا كرسي. هاي يصور؟ هسه احس شي يطلع ما يصور، هذا الاحتراف كله يطلع ما بده يصور. هاي شنو هاي؟ دي يقوي الجودة ود الخرة، يقووها. هاي على جودة هيك. مستحيل، هم غير يجون علي. زين شلون اعرف ال game راح يخلص؟ لا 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 لا، شنو هالرشاش ما تضرب طلقة؟ علق علق ال game، علق ال game شنو؟ اقصد ال ping عالي. اي تعال تعال تعال. لا لا لا، قتلته. شفت شلون المواجهات قوية؟ هاي قد مو مواجهات قوية، صفن على الحائط، صفن هاي قد ما شاف احتراف قوي. مستحيل. Changing mags. Find مستحيل، شنو هال aim هذا؟ قتلني. لا، ابن القندرة خلاني. هاي انا ايش جابني اصور هيك مقاطع غير احترف؟ هذا واحد، هاي صديقي، خرب ابليسك اذا صدق جابك هنا. هاي عندي اصدقاء باللعبة. بعد قد قتلت واحد، اثنين، ثلاثة. لا، نسيت هاي منو حاطه هنا الطلقات؟ خرب ابليسكم. هاي ايش قد احنا، ايش قد يعني انا حطيت طلقات هنا؟ اكو واحد سويت اعدادات بيدي نسيتهن ليش؟ هاي شنو اكو سعد بهاي؟ الله الله الله، انتين ضعيف، انترنت ليش وقف؟ علقت اللعبة. وينه وينه؟ هاي شنو صندوق بالقاع؟ ثواني. الانترنت كلش كلش زين شباب، تشوفون؟ لاكو تعليق ولا كل شيء، مستحيل. باش راح اسوي بيهم شباب؟ لا، الانترنت وقف، الانترنت وقف، الانترنت وقف، الانترنت وقف. هاي قنبلة؟ Changing mags. هاي جاي يصير. الله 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 الله، هلا قتلته. Changing mags. انا على واحد بال team تيامات جايب كلات، يمكن يعني مو اكيد يعني. هالشي شلون الوفه هيك لو هلا Changing mags. قتلته مثل الكلب. هسه يقوم يتبشبش، انتين ضعيف، انتين ضعيف، هو انتين قوي. هسه يقول ليش ما ادري كيفي غير اني دا اصور مقطع. كم دقيقة صار؟ 13. شنو ادري فيلم دا اصور؟ شنو هال game الخايس الكفرات هذا؟ تعال منا، تعال خلينا نعش. لا، انتين ضعيف. هسه ليش يفنش؟ اللي هو الرجال كان خلاني اقوم. هسه انا كل ما واحد اوقع واحد يعوفه هو يتفنش من وحده. ليش؟ لين ها شنو هاي؟ قتلت اثنين، قتلت اثنين نفس الوقت. محترف، مو مستحيل، شو محترف؟ لا لا لا، ما يصير اثنين على واحد، ما يصير اثنين على واحد، ما يصير اثنين على واحد. الاثنين ضعيف. لو انا لو عندي شو يسمونه، لو 90 frame كان فلش متفلش. لا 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 لا، هاي مات. خلنا من هنا حنصعد، نصعد فوق البنكة هاي. لا مو هيك، مو هيك، خرب ابليسكم اذا صدق. ما يصير هيك والله، ما يصير والله العظيم ما يصير. لا لا، جوني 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 جوني. لا مستحيل، مستحيل يا شباب، مستحيل. طبعا شباب هاي اللعبة إذا اشتريت بالأيام السابقة، بالأيام السابقة شنو أقصد؟ بالأيام القادمة. خليني آكل خير أحسن لي، أحسن ما أقوم ما ضربت أزيد. بعد دقيقة ونص ينتهي ال game ماس. هذول كلهم فاعلين هكر شباب. لا هذا ايش؟ خراب. هاي ماكو حد، بس لا خسرنا. بعد 30 ثانية. هذا صديقي ليش يزحلق؟ عشان يزحلق دقيقة، كنا نضل دايسين. حلو. مستحيل قمت اعرف اشياء ما حد ما اعرفها. حيخلص ال game، حيخلص ال game. حلو قتلته. خلينا نجيب kill اخير شباب، خلينا نجيب kill مال نهاية المقطع. شايفين؟ مال نهاية المقطع شنو؟ قتلته قتلته، مستحيل. فزنا فزنا، مكتوب هزيمة، ترى احنا بالعراق نسمي هزيمة يعني فوز.